الوداد الرياضي ويداد أثليتيك كلاب هو نادي رياضي مغربي تأسس في 8 مايو 1937 في مدينة الدار البيضاء. يعتبر الوداد واحدا من أعرق وأكبر الأندية في المغرب وإفريقيا. يتمتع بتاريخ طويل وحافل بالإنجازات في كرة القدم، ويعتبر من الأندية الأكثر شعبية في البلاد. أبرز المعلومات عن الوداد البيضاوي: الألوان: الأحمر والأبيض. الملعب: يخوض الفريق مبارياته على ملعب محمد الخامس في الدار البيضاء، وهو من أكبر الملاعب في المغرب. اللقب: يعرف الفريق بلقب وداد الأمة بسبب شعبيته الكبيرة وانتشاره الواسع. البطولات: البطولات المحلية: توج الوداد بعدد كبير من ألقاب الدوري المغربي، البطولة الوطنية الاحترافية، وكأس العرش. البطولات القارية: على الصعيد الإفريقي، فاز الوداد بلقب دوري أبطال إفريقيا عدة مرات، وأصبح من بين الأندية القوية على المستوى القاري. البطولات الدولية: شارك في عدة بطولات دولية منها كأس العالم للأندية، حيث حقق حضورا مشرفا في النسخ التي شارك فيها. أبرز المحطات: الوداد كان من الفرق الرائدة في المغرب منذ تأسيسه، وكان له دور كبير في تشكيل ملامح كرة القدم المغربية. الفريق معروف بقوة جماهيره، الذين يشكلون واحدة من أفضل روابط المشجعين في إفريقيا. الوداد الرياضي ليس فقط فريق كرة قدم، بل يمتد ليشمل عدة رياضات أخرى مثل كرة السلة وكرة اليد. الوداد الرياضي هو ناد متكامل يمتد تاريخه لأكثر من 8 عقود، ويعد واحدا من الأندية الرائدة في إفريقيا والمغرب. إليك المزيد من التفاصيل حول هذا النادي العريق. تاريخ النادي: تأسس الوداد الرياضي في فترة الحماية الفرنسية بالمغرب، وبدأ نشاطه في مجال السباحة، قبل أن يتوسع إلى رياضات أخرى بما في ذلك كرة القدم. نشأت فكرة تأسيس النادي كرد فعل على السياسات الاستعمارية التي كانت تحد من مشاركة المغاربة في الأنشطة الرياضية. وتمكن النادي بفضل رياضيه وإدارته من لعب دور اجتماعي ورياضي مهم في النضال من أجل استقلال المغرب. المسيرة الكروية: الفترة الذهبية كانت بداية التألق الحقيقي للوداد في كرة القدم منذ فترة الأربعينيات والخمسينيات. تمكن النادي من حصد عدد من البطولات المحلية، ليصبح رمزا للقوة في الدار البيضاء والمغرب عموما. فترة التسعينيات وبداية الألفية: عرفت هذه الفترة تألقا محليا وقاريا للنادي، حيث فاز الوداد بألقاب الدوري المغربي